اللي جوه القصة دي بجد غريب ومستفز بشكل مش طبيعي. اتعودت أبدأ بمقدمة عن خلفية القصة، لكن هنا الموضوع مختلف. القصة دي بتمسك من أول لحظة، تخليك تحس بالضحية وكأنها هتنجو كل شوية، لكنها للأسف تفضل تتعرض لإهانة وضرب وتعذيب من غير أي مقاومة لحد ما ينتهي الأمر بأبشع طريقة. تخيل كل لحظة تفتكر فيها إن الضحية هتهرب أو تصرخ، لكن تلاقيها تتعرض لأسوأ أذى ممكن تتخيله من غير ما تقاوم أو تدافع عن نفسها. مفيش أي رد فعل لحد النهاية الصعبة، والنهاية دي هي الأفظع في القصة كلها. الحقيقة الطريقة اللي انتهت بيها حياة الضحية حاجة ما تتمنهاش حتى لأعدائك. حابب تعرف قصة أغرب من الخيال؟ خليك معانا في القصة الكاملة. قصتنا النهاردة بتحصل سنة 2012 في السعودية، وبالتحديد في مدينة جازان اللي موجودة في جنوب المملكة. كانت في بنت جميلة وخلوقة وذكية اسمها رحاب عبد الله الحرسي، بنت من عيلة معروفة ومحترمة الكل بيحبها. بعد ما خلصت رحاب دراستها الجامعية اشتغلت كمعلمة في مدرسة في منطقتها، وكانت الكل يشهد ليها بالطيبة والأخلاق العالية، سواء زميلاتها المعلمات أو حتى الطالبات. الناس كلها حواليها كانت بتحبها وبتحترمها. رحاب كانت عايشة حياة بسيطة وهادية ما فيهاش مشاكل. علاقتها ببيتهم كانت واضحة، ما فيهاش حاجة غريبة. كانت بتعيش حياة طبيعية زيها زي أي بنت، لكن كان نفسها تستقر وتتجوز، وكانت مستنية نصيبها. بعد فترة جالها النصيب، اتجوزت من شاب اسمه عبد الله يحيى، عنده 27 سنة ومن نفس جنسيتها. في بداية جوازهم حياتهم كانت هادية ما فيهاش مشاكل زي أي اتنين لسه متجوزين. لكن بعد فترة قصيرة بدأت رحاب تلاحظ حاجات غريبة في عبد الله. اكتشفت إنه عنيف وغير مسؤول، وبيخرج كتير من البيت ويغيب لساعات طويلة كأن مفيش حد مستنيه. ولما كان بيرجع البيت كان يقضي وقته كله في قراية كتب عن السحر وعن الشعوذة، وكان بيحاول يطبق الحاجات دي على رحاب. رحاب حاولت تتعايش مع الوضع على أمل إن عبد الله يتغير، لكنها كانت بتتفاجئ يوم بعد يوم بحاجات جديدة وأغرب في تصرفاتها. البداية كانت إهمال، لكن الوضع بقى يوصل للضرب، وكل يوم كان يتمادى أكتر وأكتر لدرجة إنه كان بيضربها على أتفه الأسباب. بقت رحاب تتحمل وتسكت، ما بتقولش لأي حد، لا لأهلها ولا لأختها ولا حتى صاحبتها المقربة. طب هتسألني إزاي عرفنا التفاصيل دي؟ هنعرف كمان شوية، بس خلونا نكمل القصة. رغم الأذى اللي كان بيعمله عبد الله، رحاب كانت بتحاول تصبر وبتتأمل إن عبد الله يتغير ويصلح من حاله ربنا. لكن للأسف عبد الله ما كانش بيتغير، بالعكس كان بيزيد أسوأ يوم بعد يوم. الأمل اللي عند رحاب كان بيختفي مع الوقت. حياتهم الهادية اللي كانت بتحلم بيها اتحولت لكابوس. بقت حياتها مع عبد الله عبارة عن جحيم يومي. الضرب، الإهانة بقى روتين عادي، لدرجة إنه كان يصحى من النوم يدور على رحاب عشان ينفس غضبه فيها ويضربها من غير رحمة. كل يوم تتعرض لنفس الكابوس، كل يوم يسيب على جسمها كدمات وجروح، وكل مرة تروح المدرسة بعلامات الضرب اللي بقت واضحة على وشها وعلى جسمها كله. الموضوع بقى واضح قدام زميلاتها والمدرسات اللي معاها، حتى إدارة المدرسة كانت عارفة إن هي بتتعرض للعنف، بس للأسف كانوا كلهم مكتوفين الإيد. المعلمات والطالبات بقى عندهم تعاطف كبير معاها، وكلهم عارفين إن جوزها هو السبب في حالتها، لكن ما قدروش يتدخلوا في حياتها الخاصة لأنها كانت دايما ساكتة وما بتقولش لأي حد عن اللي بيحصل في بيتها. ورغم كل اللي بتمر بيه كانت رحاب متمسكة بعبد الله، وفضلت ساكتة على كل اللي بيعمله. عارفين لما السكوت عن الغلط بيشجع اللي بيغلط انه يتمادى اكتر؟ ده بالظبط اللي حصل مع عبد الله. زاد في عدوانيته، وكل ما يشوف ان هي مش بتتكلم ومش بترد زاد في عنفه واهانته ليها.
كانت المسكينة رحاب مش عارفة إيه السبب اللي يخليه يتعامل معاها بالشكل ده، ولا كانت فاهمة ليه بيكرهها بالشكل ده، رغم إنها مش مقصرة في حاجة. ده كان بيحرق أعصابها وأعصاب كل اللي حواليها. استمرت حياتها على الوضع ده، وفضلت رحاب عايشة في معاناة مستمرة، مش لاقية أي تفسير لتصرفاته الوحشية دي، ولا عارفة لحد إمتى هتفضل مستحملة العذاب ده. استمر عبد الله في تعذيب رحاب بشكل بشع محدش يتصوره. في يوم من الايام صحي من النوم وكان باين عليه الغضب من غير اي سبب مفهوم. شاف رحاب نايمه جنبه بسلام فجاه، ومن غير اي كلمه قرر يعمل حاجه محدش يتخيلها. حط ايده على وشها وبقوه عنيفه ضغط على فكها لحد ما كسره، وفضل يسحب بأصابعه بقوة في منطقة ما بين الفكين لحد ما اللحم اللي ماسك فيها كله اتقطع. منظر بشع وصعب تتخيله او تتصوره. تخيل الالم اللي كانت حاسه بيه وهي بتنزف ومش قادره حتى تعيط من شده الالم. رحاب صحت على وجع مش طبيعي، كانت مرعوبه وبتنزف وفي نفس الوقت مش فاهمه ايه اللي بيحصل. كل اللي حست بيه هو الم شديد، ما قدرتش تستوعب ازاي زوجها بقي وحش بالطريقه دي. اللون الاحمر كان بينزل بغزاره، وفضلت تفقد الوعي من شدة النزيف وترجع تفوق على ألم أكتر. كانت شبه متجمدة من الخوف ومش عارفة إزاي تهرب أو تتصرف، لكن اللي حصل ده كان مجرد بداية للي جاي وهو أسوأ. عبد الله بدل من إن هو يتوقف، لا كمل في تعذيبه ليها بشكل أبشع. مسكها من صدرها وبدأ يعض فيها زي الحيوان، غرس أسنانه في لحمها لحد ما قطع جزء من جسمها. فضل يعذبها من غير رحمة، يعض في جسمها في كل مكان لدرجة إن عضها في ودانها، وكان بيعض بوحشية لحد ما قطع جزء منها. اللحظات دي كانت جحيم بمعنى الكلمة. عبد الله بقى زي المجنون، كأن عقله خرج عن السيطرة، وكأنه مش شايف قدامه إنسانة بتتعذب. كل عضة كانت بتشيل جزء من لحمها، وكل مكان في جسمها كان عليه آثار وحشية لا يمكن لعقل بشري يتخيلها. عضها في نص راسها وفي بطنها وفي خصرها، وما سابش منطقة في جسمها إلا وساب فيها علامة من تعذيب. ريحان كانت حاسة بكل حاجة ومش قادرة تدافع عن نفسها، مش قادرة تهرب، مش قادرة، حتى مش عارفة حتى تعمل ايه. في اللحظات دي كل ما تفوق وتفكر ان الكابوس ده انتهى تلاقيه مكمل في تعذيبها من غير رحمة ولا شيء. كل جزء من جسمها كان بيصرخ من الألم، وكل عضة كانت بتسبب ليها ألم لا يطاق. عبد الله بقى وحش بكل ما تحمله الكلمة من معنى، ولا كأنه بني آدم. تعذيبه ليها كان مستمر، وكل عضة بتمزق جزء من روحها قبل جسمها، وكان بيبص ليها بعيون باردة كأنها مش موجودة أو كأنها شيء ملوش قيمة عنده. الموقف كان صعب ومرعب، وكل ثانية كانت بتمر على رحاب كانت بتقربها أكتر من الموت، وما كانش عندها أي أمل غير إن هي تتمنى النهاية دي. في يوم من الأيام عبد الله قرر ينهي حياة رحاب بطريقة بشعة محدش يتحملها. قعد جنبها وهي نايمة، وفجأة من غير مقدمات بدأ يعض في لحمها، يمزق جزء بجزء لحد ما بقي يعض بأقوى ما عنده ويشيل لحم مع جسمها بأسنان. فضل يعذبها كده من كل جزء في جسمها لحد ما وصل لصدرها. في لحظة مرعبة مد ايده داخل صدرها وشال قلبها بدم بارد واكله قدامها وهي لسه فيها الروح. بعد ما خلص وقف عبد الله وراح لاهله ببرود شديد وقال لهم انه اتخلص من مراته. اهله في الاول ما صدقوش اللي بيقوله، وقالوا انه اكيد بيهزر او بيقول اي كلام، لكن لما طلعوا جري على الشقه عشان يتاكدوا شافوا منظر بشع محدش يتحمله. لقيوا جثة رحاب مرمية على الأرض وسط بركة من اللون الأحمر، جسمها متقطع وفكها مكسور، قلبها مرمي جنبها. أهل عبد الله ما عرفوش يتصرفوا غير إن هما اتصلوا بالشرطة بسرعة، بلغوا عن اللي حصل. الشرطة السعودية استنفرت وجت بسرعة على المكان، وطلعت أمر بالقبض عليه فورا، وخلال دقايق وهو لسه في الشقة وتم نقل جثة رحاب للطب الشرعي عشان يفحصوا تفاصيل الجريمة.
عبد الله اعترف بكل حاجة من غير أي ضغوط، لكن اللي عمله كان صادم لدرجة إن هم شكوا إن هو عنده مشكلة نفسية أو مرض عقلي. فبعد اعترافه اتعرض عبد الله لفحص نفسي وطلع إنه سليم بنسبة 100%، وكل الفحوصات أكدت إنه بكامل قواه العقلية، وإنه كان واعي ومدرك لكل تصرفاته وقت الجريمة. لكن السؤال اللي فضل يشغل بال الكل هو ليه عبد الله عمل كده؟ ليه اختار يموت مراته بالطريقة الوحشية دي؟ ليه ما استخدمش سلاح عادي أو حتى خنقها بدل ما يقطع جسمها ويعذبها بالشكل ده؟ الأسئلة دي كانت محيرة للجميع، والكل كان بيدور على أي تفسير ليها. وفي خلال فحص مسرح الجريمة، الشرطة لقيوا كتاب غريب في شقة عبد الله. الكتاب ده ممنوع اصلا قانونيا من البيع او التداول لانه مليان امور عن السحر واعمال الشعوذه. في يوم الجريمه وبعد تحقيقات كتير مع عبد الله، اعترف اخيرا وقال ان عنده كتاب عن السحر والشعوذه والجن اللي هم لقيوه. كتاب مليان شرك بالله، افكار عن الكفر واعمال السحر. الكتاب ده اصلا محظور ومنتشر سمعته السيئه في كل حته. الشرطه كانت عايزه تعرف ليه عبد الله بيقرا في الكتاب ده بيعمل بيه ايه. بعد ما ضغطوا عليه في التحقيقات، اعترف ان الكتاب ده كان هدية من واحد صاحبه، وانه بدأ يقرا فيه يوم بعد يوم لحد ما اتعلق بيه وبقى جزء من حياته اليومية. مع الوقت الكتاب ده أثر على دماغه، بدأ يدخل في أوهام وسواسية وبقى يتخيل حاجات مرعبة. حس انه دخل في عالم السحر والجن، وانه لازم يقدم قربان عشان يوصل للي عايزه. الكتب دي دايما بتخلي الشخص يتغير ويبقى وسخ وقذر، وتقنعه انه لازم يفرق بين الناس واحيانا بين الزوجين، وده كان اللي حصل مع عبد الله ومراته. في يوم الجريمة قال عبد الله انه كان قاعد بيقرا في الكتاب ومراته رحاب كانت نايمة جنبه مش دريانة بأي حاجة. بعد ما وصل لآخر صفحة في الكتاب وقف عن القراية وقفل الكتاب وحطه جنبه، وفضل يبص على رحاب وهي نايمة. فجأة اتحول لشخص تاني وبدأ يهجم عليها بطريقة وحشية، بدأ يعذب فيها بكل برود زي ما حكيت ليكم قبل كده. وبعد ما اعترف بكل حاجة تم تحويل قضيته للمحكمة العامة، وأصدرت المحكمة حكمها الشرعي بالقصاص منه، وتم تصديق الحكم من محكمة الاستئناف والمحكمة العليا. هو يستاهل. وفي مايو 2012 اتنفذ حكم القصاص في عبد الله، والعدالة أخيرا خدت حق رحاب. اللي حصل مع رحاب كان صعب ومستفز جدا، لأنها كان عندها أكتر من فرصة إن هي تبعد عن عبد الله، وكان ممكن تحكي لأي حد حواليها عن اللي بيحصل معاها، لكن ممكن يكون السبب إن عبد الله كان عامل لها أي حاجة أو عمل أو أي حاجة مسيطر عليها خلاها مستسلمة. ده التفسير الوحيد اللي ممكن يخلي رحاب تفضل موجودة معاها رغم التصرفات الوحشية اللي كان بيعملها. ولغاية هنا قصتنا خلصت، ولكن القصص لسه ما خلصتش. وكان معاكم عمرو سليمان، واشوفكم دايما بخير، ودايما كونوا بخير في امان الله. مع السلامه.